حياكم الله. تعزيزات كبيرة من الجيش العربي السوري على الحدود العراقية السورية تزامنت مع لقاء الرئيس السوري مع رئيس إقليم كردستان العراق، والمقابلة التي كانت مع الرئيس السوري عندما قال أنا عراقي وأتحدث اللهجة العراقية بطلاقة. شنو رأيكم بعد ما أنه الجيش العربي السوري ينتظر فتوى من آية الله الجولاني؟ هل تعتقد أنهم سيطبون للعراق ولا ما راح يطبون للعراق؟ اكتبوا لنا بالتعليقات. خيو صار لهم مو من ساعتين التعزيزات اللي موجودة على الحدود العراقية السورية. تعشوف إعلام ود محازم، موت من الضحك، بس كتاب إعلامي ود محازم وشوف شلون زربين عن نفسهم.